صنع في تونس. صنع في تونس. سعيد جدا انه يكون موجودين بحذايا هوني في الاستوديو زوز نساء بالطبيعه، زوز نساء عندهم برشا ما يقولوا في رواحهم. مدام درة الغربي هي مؤطره ومرافقه لاصحاب المشاريع الصغرى والناشئه. وزيت كونسلتانت بانكير. صباح الخير مدام درة، مرحبا بك. صباح الخير عايش، ميرسي بور لانفيتاسيون. شكرا لك على قبول الدعوه. موجوده معنا زيده مدام كبيرة بريرش. مرحبا بك مدام. اهلا وسهلا، مرحبا بكم، شكرا على الاستضافه. شكرا لك على تدخلك معنا. انت مدام كبيرة بريرش، انت دونك جيتنا من المعموره، من ولايه نابل. جوستومون عندك مشروع تو نحكيو عليه من بعد شويه افيك بلوس دو ديتاي. العباد قاعده تفرج فينا اون ديريكت على لايف ستريمينغ سور لا باج اوفيسيال اكسبريس اف ام سور فيسبوك. نجموا تشوفوا تبارك الله التتويجات، الميداليات، ومن بعد يمكن لي برودوي اللي تو نرجعوا نحكيو عليهم بعد شويه باكثر تفاصيل. اما البدايه باش نحكيو جوستومون على لا فام اونتربرونور. مدام درة الغربي معاك انت باش نحكيو جوستومون على لو ستاتيو دو لا فام اونتربرونور في تونس. شو نجموا نقولوا فيما يتعلق بلا فام اونتربرونور في تونس؟ ساعة قبل كل شيء merci pour le sujet qui est d'actualité. La femme entrepreneur en Tunisie joue un rôle très très important dans la croissance économique. Donc depuis quelques années, les femmes ont rompu avec leur rôle de femme ménagère qui s'occupe que de la famille et des enfants. Donc on trouve aujourd'hui dans tous les secteurs d'activité la femme présente avec un esprit créatif, avec les compétences remarquables. En Tunisie, selon l'indice Mastercard des femmes entrepreneurs 2019, seulement 10,9% des femmes tunisiennes sont à la tête d'une entreprise. Donc, c'est un chiffre qui n'est pas très important. C'est pour cette raison que l'État tunisien encourage la femme entrepreneur pour le lancement de leurs projets. Surtout par l'accompagnement, la formation, par l'encouragement. التشجيع والمراقبه. دونك كان نجموا نحكيو شويه بالعربي خاطر العباد تعرف يقول لك يبداو على فيسبوك يقول لك احكيو بالعربي وكذا. ولو انه نحن مدام درة نعيشوا في مجتمع سكسيست نوعا ما، من نوع انه ولا من قبيل انه يقول لك ديما الراجل ديما خير من المراه. حتى في الخدم يعني ديما الراجل يكون هو عنده الاولويه، يكون بريوريتير. وهني يمكن لا نيونس، يمكن المفارقه خلينا نقولوا كونه قاعدين نشوفوا في دي ساكسس ستوريز بالنسبه للنساء كيما نشوفوا في لي فام اونتربرونور. وبرشا يعني تلقاهم على راس مجمع كبير، تلقاها هي مراه، هي لا فونداتريس نتاعو ولا هي اللي اسسته. Effectivement, malheureusement, في تونس le problème existe. La femme, vue avec les responsabilités عندها مشاكل اللي هي عائليه، ودونك ماهيش متفرغه à 100% للخدمه نتاع فام انتربرونور. اي دونك مي افيك سا قاعده تفرض في وجودها لي سوكسي ستوري نو مونك با ما شاء الله. un sujet très important اللي هو جبنا une femme entrepreneur qui réussit. mais la femme قاعده توجه في صعوبات داكور، مي قاعده تفرض في وجودها par le statut que هي الدوله قاعده تشجع فيها باش تبعث مشاريع وباش تحقق ذاتها في المجتمع اللي هو ذكوري. وهوني مدام درة الملاحظه نتاعك تجرني باش نطرح عليك السؤال فيما عنده علاقه الاهميه نتاع المرافقه وقت نحكيو على لاكومبانيومون والا لا فورماسيون يعني التكوين. الدوله قاعده تعمل عندها par l'intermédiaire des organismes اللي هي مثلا لانيتي، مثلا لي سونتر دافير، les pépinières d'entreprise. هذوما كلهم إطارات موجودين باش يشجعوا الباحثين المشاريع par الفورماسيون والفورماسيون غراتويت، وياخذوا فيها دي ديبلوم معناتها باش تشجعهم باش وقتها يدخلوا في المشروع نتاعها، يقدموا دوسيات للبنكة مع لي ديبلوم قاعدين ياخذوا فيهم، يجموا البنوك تعطيهم قروضات وتسهل لهم في القروضات نتاعهم. معناتها الدولة قاعدة تعطي في امتيازات المرأة اللي هي تحب تبعث مشروع. دونك هذه ما فيهاش حتى أي شك في الموضوع هذايا. دونك معناتها يسوفي دو شيرشي، يسوفي واحد المرأة يلزمها زاد اللي هي تحب تبعث مشروع يلزمها تكون متأثرة
ساعه قبل كل شيء، وتبدا متمكنه بالمشروع نتاعها باش المشروع ينجح، باش تدافع عليه. ويقولوا هو زاد مدام دره، يقولوا اللي المراه صبوريه حتى اكثر من الراجل، معناتها تطيح وتعاود تقوم، مش كيما الراجل. بالحق المراه على خاطر بحكم هذيك حاجه الهيه، حاجه ربي يعطيها لها، خاطر بحكم اللي هي ديجا تبدا تكون ام وتكون عندها برعايه الاولاد. مي المراه تجربه اكدت اللي المراه كي تطيح تعاود تقوم باش هي تزيد تتاكد اللي هي باش معناتها باش تنجح المشروع نتاعها. المشروع نتاعها كي تشدوا، وهذا احسن مثال اللي انا جبته للكبيره، دونك تطيح وتعاود تقوم وتعاود تباشر باش تنجح المشروع نتاعها. معناتها هذا ما فيه حتى شكل. المراه افيكتيمون في تونس قاعده التيان بون وقاعده تعمل في خطوات كبيره. حكينا مدام على ربما على الجانب الايجابي، وقت نحكيو على لامبورطونس والاهميه نتاع المرافقه، لاكومبانيومون اي لا فورماسيون. فما زاد بعض الصعوبات يواجهوهم النساء لي فام انتربرونور اون فادير. بالحق selon les statistiques réalisées par la Chambre nationale des chefs d'entreprise, on a révélé plusieurs constats. Le principal difficulté هي le problème l'accès au marché. ساعات تكون عندها صعوبة باش تدخل المارشي لوكال. Ensuite زاد le problème اللي هي وهذوما أكدت les chiffres, ils ont recoupé de plusieurs sources dans le rapport. Les entreprises créées par des femmes seraient seulement de 30% à survivre contre 70% pour celles créées par les hommes. معناتها المرأة بعد ما تلانسي المشروع نتاعها بعد 3 سنين معناتها تنسحب بارابور المشاريع اللي هما يلانسيوها الرجال، على خاطر ما فماش دعم، على خاطر سي لاكسي او فينانسمون. حاجه اخرى ثم لو سيكسيزم افيكتيفمون، كونترانت فاميليال، معناتها فيو اللي هما عندهم معناتها عندها المسؤوليه نتاع العائله، مسؤوليه الصغار. حاجه اخرى اللي هي تري تري امبورطونت اللي هي ساعات نساء ما عندهمش مكسب. ما تعرف البنكه كي تطلب معناتها كي باش تقدم دوسي تطلب ان بيان غارونتي، جينيرالمون نساء ما عندهمش، ولا اوتو فينانسمون. جينيرالمون لي بيان ما عندهمش نساء، جينيرالمون ما عندهمش ان بيان باش تحطوا كرهنيه. انسويت ساعات المراه ما يشجعهاش راجلها. هذوما لي ستاتيستيك زون بروفي. ما صاب جات الفولونتي غارانتي بالنسبه للبنوك، توريهم كيل بوين اللي انت يعني عندك العزيمه باش تنجح المشروع، يعني ينجموا يعملوا لك يسهلوا لك يعني فيما عنده علاقه بالكريديت. هات نتعديو وناخذوا فكره مع ضيفتنا. دونك مدام كبيره بليرش هي اللي صاحبه المشروع هذايا، مشروع ميدا، مشروع 100% خلينا نقولوا من عند النساء المعموره من ولايه نابل. مدام كبيره احكي لنا على المشروع هذايا، شنو هي الفكره؟ قدم لنا روحك. باهي نشكركم برشا على الاستضافه مره اخرى، ونشكر الاستاذه در على التشجيع والدفع بالمشروع بتاعنا الى الامام منذ 2011. انا اصلي مغربيه. مرحبا. انا جذوري مغربيه، زوجي تونسي من نابل، ولايه نابل من المنخيار، وعندي 5 ابناء كبير فيهم 27 سنه. علاش عطيتكم شويه لمحه من وضعي الاجتماعي؟ لان وضعي الشخصي الاجتماعي هو اللي شجعني باش انا نتوجه على الساحه الاقتصاديه. وبحكم تجربتي كمغربيه في العمل الميداني اللي هو لو كونسيبت دي كوبيراتيف، لي جي دي ا، لو ترافاي دو جروب، هذاك خلى عندي شحنه ان ندفع بالنساء هذوما اللي في المعموره اننا نكونوا ان جروب تري بيان باش اننا نتوجدوا على الساحه. والجروب هذايا باش تفرضوا الوجود نتاعكم يعني افيك ان سافوار، لان كل امراه والا عندها مهاره تتقنها، سواء في لو سيرفيس، سواء في الخدمات، سواء في الفلاحه، سواء في البيت، كل واحد ولا الدومين دو كومبيتونس نتاعو. راهو كل امراه ولا عندها مخزون داخلي، ولكن كيفاش باش نثمنوه بالمهارات، نثمنوه بلي فورماسيون، نثمنوه بالاراده. هذاك اللي خلانا احنا اليوم متواجدين على الساحه الاقتصاديه من 2011. تكونت الفكره عن طريق جمعيه انماء بالمعموره. عملنا عصف ذهني، ان برينك ستورمينغ. البرينك ستورمينغ هذه شنو هي الحاجه اللي تمتاز بها الجهه؟
المبادره جات من سيادتك؟ المبادره جات من اعضاء الاداره اللي وقتها متواجدين. انا خلط عليهم خلط 2011. الفكره كانت موجوده اترافي ان برينك ستورمينغ. لقاو جانب تراثي ومخزون غذائي لا يستهان به اولا. ثانيا عنده مخزون فلاحي وفيه نسبه كبيره من النساء متواجد في الارض، ما يقارب 60% من نساء مستثمرات في الارض، عاملات وميمتو صاحبات ارض. ثالث حاجه عندنا نساء موظفات. هالتكامل بين مرأة بالبيت ومرأة فلاحة ومرأة في الإدارة خلنا أننا نسهلوا المأمورية على اللي تشتغل بالبيت أنها تعملنا ان برودوي منتوج. المرأة الفلاحة توفرنا الماتير بريمير، والمرأة اللي في الإدارة هذيك اللي سهلنا لها الوضعية. إذا هنا حسب ما قول الشاعر الناس للناس وإن لم يخدموا شعروا وإن لم يشعروا خدموا. معناتها عبارة عن قضايا لاشين، معناتها كل شيء مسترسل. هذاك اللي خلنا نفسنا موجود، إرادة موجودة، وبتشجيع شكون؟ المتدخلين المحليين. وباش نقول رانا بدينا على مستوى الجهة، بدينا على مستوى اللوكال، بدينا على المعمورة، مشاركتنا المحلية سواء في حسب المناسبات الدورية المتواجدة بالرزنامة الوطنية، عيد المرأة، عيد المسنين، حاولنا أن نثمنوهم في الجمعية وفي كل مناسبة إلا ونبرزوا هالمخزون الثقافي والموروث الغذائي اللي موجود بالجهة. فوز اكسبوزي معناتها تغتنموا الفرصة نغتنموا الفرصة ونشاركوا في هالمناسبات المحلية. آمنوا بينا الأهل الجهة اللي هم المتدخلين كما السردية المندوبية الجهوية الفلاحة، كما السيد معتمد، كما السيد رئيس البلدية. بدينا هكا، بدينا اللوكاليتي بشوية بشوية، بدينا ندخلوا على مستوى الجهة، شاركنا في المعارض الجهوية. بشوية بشوية بدينا نشاركوا بالمعارض الوطنية. وقتها nous a demandé le produit. إذا لازمنا نعملوا هيكل مهني يضمننا الصيرورة والديمومة على مستوى الاقتصادي. مرأة تخدم وحدها وتبيع راهو حيني، أما إحنا ننظروا على المدى البعيد. Nous sommes obligés de créer une société. وقتها مدام درة حضرت معنا en 2012. بدأت معاكم في l'accompagnement. en 2012 قالت هذا مشروع أنا أؤمن به. على كلمة الأؤمن به هذيك أنا بنيت الإرادة بتاعي وبنيت المشروع. تري بيان مدام كبيرة، خاطر ما عادش عندنا برشا وقت، تقريبا مازال عندنا 4 دقائق. جوست خلينا ناخذ فكرة على لو برودوي اللي قاعدين نتروجوا فيه. شنو هو مشروع ميدا؟ شنو فاش يتمثل؟ مشروع ميدا هي الطاولة. ميدا هي الطاولة التونسية وسميناها ميداخت سي لاغ دو طابل. أبار لا طابل ملوح وإلا سيراميك ولا فوق من الطاولة فما أكل. والاكل هذا خديناه من لو سافوار دي فام، سي ان سافوار دو فام اي دو لا فام اغريكولتريس، المرأة الفلاحة. حولناه، هو تحويل وتثمين المنتوج الغذائي من وقت اللي كان بذرة إلى أن أصبح منتوج حاضر للأكل. وعندنا ما يقارب 40 برودوي من وثمنا المنتوج المحلي. راه عندنا لي برونتاغوماتيك، عندنا لي كوسكوس تراديسيونيل، عندنا لي هريسه، عندنا لي زيبيس، لي برودوي دو تيروا. كل مرة وشنو هو المهاره اللي عندها، كل مرة حافظنا على كاليتي. اعطينا كلكو ديتاي معناتها شنو فهم. شاركنا في المناظره الوطنيه للمنتوجات الغذائيه اللي نظمتها وكاله النهوض بالاستثمار الفلاحي 2017 مع التعاون مع لا بومبات لا فونداسيون سويس. وقتها كبدايه 2017 بحكم العقليه نتاع المراه، راهي مهما تكون لا فاميلي غادي يصوت ان بو، راهي عندك تخوف، ولكن العزيمه موجوده. شاركنا ب 2 ou bien 3 برودوي، خدينا فيهم 2 ميداي. خدينا ميداي دور وميداي دارجون. هذوما اللي قاعدين نشوفوا فيهم. فوالا ميداي دور في الملوخيه وميداي دور في ميداي دارجون في الزهر. بورتون يقولوا الملوخيه متسميه على جيبس. خدينا فيها لا ميداي دور à 2 temps successifs en 2017 et en 2019 on a eu 10 médailles d'or, 10 médailles, 10 ميداليات en 2019 en 2019 معناتها الدوزيام كونكور. خاطر كانت اول بادره في تونس ان تعمل كونكور هذا لا بروميير اديسيون 2017 دوزيام اديسيون 2019 on a eu des médailles. احنا كنسال اللي تابعين المشروع نتاعنا كيف عملنا شاركنا في المناظره بصراحه سمحتنا اننا
المنتوج بتاعنا دوموندي حتى على الاكسبور. هذاك علاش عملنا سوسيتي وخلقنا الهيكل المهني وقانون ينظمها باش نلقاو رواحنا اكثر الاكسبور ان شاء الله. تري بيان. هذا هو لو ميور اكزومبل اللي انا نحب ديما نحطه اون افون، اللي بداو هما بيدي خدموا على ليشيل لوكال، ensuite توسعوا على ليشيل ناسيونال. وavec la demande du produit MIDA, ils sont en train maintenant باش يروجوا l'exportation parce que عندهم des demandes على تنجم هي تقول لك تاكد لك. وهذه هي ليدي اللي هي بدات بفكره، بدات بزوز ثلاثه نساء ومن بعد تو ولات على ليشيل ناسيونال وحلمه وقاعده تاكد وقاعده يثمروا فيها بلي ميداي، وتوا عندهم دي دوموند سور على ليشيل انترناسيونال وقاعدين مانتون يترافاي سور لا سيرتيفيكاسيون اللي هي تنجم تقول لك شنو لي بيي اللي هي قاعدين يطلبوا منهم، شنو لي بيي اللي قاعدين. احنا باش نقول لكم حاجه، راهو العراق الموجوده اما لو بون سوف الموجود، لان كيف نقولوا عراق راهو لاكسيو مارشي لو فينونسمون لا كونكورونس اي تا شوز. باهي احنا بهذوما باش راهو لو ترافاي دو جروب في الاتحاد قوه هو اللي خلانا نتوجدوا على الصحه الاقتصاديه. النقطه الاولى. النقطه الثانيه كيفاش احنا اون دو بريباري نوتر برودوي ليكسبو مو بلا سيرتيفيكاسيون. حاولنا بصراحه كما قلت المدام دره دائما احنا ننتهز الفرصه. فاش الفرص؟ وين انا فرصتي للمراه وتدليل صعوباتها عن طريق المؤسسات، انا نسعى ان نكشر على هاك المعلومه وهاك المساعده اللي موجوده على مستوى الدوله. نقول لكم ونعاود نقول لكم راهي الدوله ماده يدها انها تعاون لي فام انتربرونور. اون 20 سكوند ربما العباد بور سو كي سون انتريسي يحبوا ياخذوا فكره على البروجي نتاعكم ميدا، لي برودوي اللي قاعدين توفروا فيهم. اسكو فما اون باج فيسبوك ا فيزيتي، ان نيميرو تليفون بوتيتر؟ احنا موجودين في جوميا وعندنا برشا معناتها كليون، عندنا مدام سموديه برشا بون. وعندنا لاباج فيسبوك اسمها ميدا تونيزي، لا ميدا تونيزيا هذيك لاباج فيسبوك بتاعنا بدوره حمراء فيها ميدا. مرحبا بكم وادخلوا شوفوا البرودوي بتاعنا. انا فرحان برشا انت كنت موجوده بحذايا مدام كبيره بريرش صاحبه مشروع ميدا، كيف مدام دره الغربي. دونك انت مؤطره مرافقه لاصحاب المشاريع الصغرى والناشئه. شكرا لكم على حضوركم معنا وبالتوفيق. تو سويت 10:30 موعد الاخبار مع صفيه المحرر ونرجع نكملوا.